ذكر عظيم راح يطلعك من أي شدة أنت بيها. هذا الذكر إذا رددته باستشعار راح يهديك، راح يطمنك، راح يطلعك من أي حالة تحسها هيك خانقة كاتمة عليك. هذا الذكر اللي طلع نبي من باطل مظلم ومجهول والوقت طويل جدا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بهذا الذكر أنت تقر لله سبحانه وتعالى أنك غلطت، حتى لو في حساباتك العقلية بعقلك ما تشوف نفسك غلطان. إقرار لله أنك ظلمت نفسك وده تطلب الحل منه. هذا الذكر للتحرر، للتنظيف، للتسليم، للجذب، لكل شيء. حتى ترتيب حروف هذا الذكر إلها قوة طاقية عظيمة. ولا تقيد نفسك بعدد، أنت أقرب استشعار. ردد وكرر لحد ما تطمن، ابقى عيده لحد ما تحس.